واش la famille، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم لقيتونا في ال centre-ville de Bourgoin-Jallieu، من الكبار من الكبار، ما شاء الله. اليوم هنا الحاله راهي مرونه، الغاشي، ال week-end، ça se passe bien ما شاء الله. خلوكم معنا درك نوريكم واش كاين تما ونحكي لكم واش كاين. نتمنى لكم مشاهده طيبه والسلام عليكم، à tout à l'heure. ريحوا معنا تشوفوا واش كاين تما. Bisous à tout le monde، نحبكم كاع. الناس كاين بزاف اليوم ال week-end ما شاء الله، franchement ما شاء الله. ها البلايص هنايا وين الناس تسهر وتجوز وقتها et tout، وين كاين الضو بزاف، franchement ما شاء الله. راهي من الكبار، راهي بداو يحتفلوا العيد هذا ماشي تاعنا وشني، voilà هما يحتفلوا بالعيد تاعهم النوال et tout، voilà ما شاء الله. ال centre-ville تاع هذه هي غير بلاصه صغيره، ال centre-ville تاع Bourgoin-Jallieu il est magnifique. خلوكم معنا دوك نزيدو نوريكم بجديد. كيما كنت نحكي لكم بحكم راهو البرد وقايتينا والبرد بزاف يا خوتي، راهو يكسر، ça veut dire الناس كاع تتخبى، ما يخرجوش الناس، خاطش البرد بزاف. شون ال bonhomme اللي راهو مورايا ما شاء الله بالكبار. شوف كيفاش خدموه يا الرب العالي، سبحان الله. شوف كيفاش خادمينو في الشباب، والله غير خادمينو في الشباب. دوك ندور الكاميرا ونوريكم هذا ال bonhomme هذايا. الناس شغل تتخبى خوتي، الله غالب. انا ما نكذبش عليكم، انا كسرني البرد، والله غير كسرني البرد، حق الله الكريم غير كسرني البرد بزاف. راهو البرد راهو حاجه عظيمه البرد، لا اله الا الله محمد رسول الله، الله يستر وخلاص. وانا خرجت غير باش نوريكم واش كاين من هنايا، الاجواء كيف راهي. هاي هذه هي طريق من هنايا في الشباب ثاني من الكبار، طريق هكايا نخرج الجهه الاخرى ما شاء الله. كما يقول لك شغل مليحه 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 مليحه. يحبوا بلادهم، يحبوا بلادهم، يموتوا على بلادهم، يموتوا على بلادهم، يموتوا على بلادهم. شو سبحان الله، ان sapin تلقاه حتى في الحوانات. حانوت فيه ال sapin، هاو sapin، شو سبحان الله، حانوت فيه ال sapin. خلوكم معنا ودوك نزيدو نوريكم واش. انا والله غير راني خرجنا نتعشاو من هنايا. انا ماذا بيا يا خويا تعيشوا معايا اللحظه، واش راكم حابين نقول لكم، والله غير ماذا بيا تعيشوا معايا اللحظه. انا ماذا بيا تعيشوا معايا اللحظه خاوتي، هذا ما كان. انا اللحظه اللي نعيشها راني نعيشكم فيها معايا، وان شاء الله يا خويا تكون كيما نقولوا. انا كل حاجه نديرها بالنيه، ان شاء الله تكون في حسن الظن تاعكم باذن الله. وهذا ما كان خوتي. هاي هذه العفسه هذه بالكبار، هذه ثاني مورايا ما شاء الله، شحال كبيره ما شاء الله، شحال كبيره. جيب لي ربي église هذه هي، ويلا l'église ولا كيما قال tonton، الا ما سمعتش هذه هي في فرنسا ماشاك في اوروبا، تاش كاع روحك باللي راك في l'Europe. لو كان ما تسمعش الطن، لازم تسمع الطن لخاطر ما تجيش شابه، تجي عيانه الا ما سمعتش الطن. ال mouvement لاباس، الناس تروح تجي. واش هي البرد، الناس تتخبى خوتي، بس كاين البرد بزاف، راهو البرد الله غالب، ما عندك ما دير كي يكون كاين البرد الله غالب. Ça caille beaucoup, il fait froid et ça caille. وشنو كاين؟ الناس تمشي، تتحرك، تروح تجي. هذا ما كان خاوتي، كاين الناس وشغل الامان، العافيه، الامان، الامان في بلاد الامان يا خوتي. خلوكم معنا، نروح نزيدو نوريكم حاجة مليحه.